مصطفى Legend. ما عندي بوم. لم يتوقع أن قناته سوف تعبر 10 مشتركين، لكن وصل 100 و200 و224. غامر كثيرا ولعب ألعابا كثيرة وأكثرها ماينكرافت، لكن اليوم يوم القناة. السلام عليكم، أهلا بكم بقناة مصطفى Legend. هذه هي قناتي. أنا كنت ضعيفا، كنت لا أقدر القناة هذه، لكن بعد العذاب وبعد مايك سيء اشتريت سماعة جديدة تمكنت من تحقيق هدف واحد من أصل 3 أهداف. الهدف الذي تحقق هو أن أعبر 10 مشتركين، وعبرت. أنا هسه فرحان كلش، وهذا الفيديو حيكون عيد ميلاد القناة. اليوم القناة عندها عيد ميلاد، يوم 7 شهر 7 دقيقة 7 ساعة 7 راح ينزل فيديو نشوف بيه قناتي ونشوف ايش سويت بقناتي كل هذا الوقت، سنة كاملة ايش سويت بالقناة. أتمنى أن أعجبكم الفيديو. أنا مصطفى Legend، وهذه هي العودة إلى قناتي. السلام عليكم.